الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس. صدق الله العظيم. کہاں سے ابتدا کروں، کہاں پہ انتہا کروں، کہاں سے ابتدا کروں، کہاں پہ انتہا کروں، کہاں سے لاؤں زباں یا رب، کیسی تیری ثنا کروں. ددی مجلس شروع کولو دا پارا چونکہ قاعدہ و قانون دادی چکم مجلس شروع کی گی نو پکار دا چی اگا مجلس دا اللہ دا کلام نا شروع شی. نو دی دا پارا من مہمان راغوست دی دا پشاورنا اگوی تا دعوت ورکوم فخر خیبر پختونخوا عالمی شہرت یافتہ قاری المقری الشیخ حضرت مولانا نصیر اللہ ندیم صاحب دامت برکاتهم اگوی تا خواستم چراشی دا جی کلام ابتدا دا اللہ جل شانوہو دا کلام نو کی قاری حضرت مولانا نصیر اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ما شاء الله، بارك الله في عمرك.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. ما شاء الله. دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ما شاء الله. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله. ما شاء الله. قل أحسنت مع هذا الجمال يا شيخ، ما شاء الله. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. بارك الله في صوتك وعلمك وعملك. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ما شاء الله. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله
شاء الله. بارك الله، بارك الله في صوتك. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها. ما شاء الله. وهم لا يظلمون. وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ما شاء الله. بارك الله. قل أحسنت ما هذا الجمال يا شيخ. ما شاء الله. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
أحسن جميل جميل ما شاء الله أحسن أحسن. قل أغير الله أبغي ربا قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. ما شاء الله شيخ قل قليلا بقراءة الحجاج من مقامات عجم إن شاء الله. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما ما شاء الله، بارك الله في حسن صوتك. ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. الله. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. ما شاء الله. قل أحسنت ما هذا الجمال. أحسن أحسن، جميل جميل، ما شاء الله. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. لا سبحان الله. ما شاء الله. والله أكبر. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق
في حسن صوتك. ما شاء الله، أحسن أحسن، جميل جميل. الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله بارك الله. قل أحسنت ما هذا الجمال. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. صدق الله العظيم. ما شاء الله، بارك الله في عمرك.